السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الطريقة السهلة والأفضل للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة. هذا كله لكي تعم الفائدة، ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. أولا، قبل الإجابة عن التساؤل المطروح من طرفكم عن الطريقة الأسهل للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، هناك برامج قمت بتنزيلها سابقا عبر القناة تتعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، عن كيفية الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بطريقة قانونية بدون خلق قانون هجرة إلى أمريكا. وبالطبع هنا عندما سوف تعودون إلى هذه البرامج عبر القناة بالطبع سوف تستفيدون أكثر وأكثر. المهم على العموم، من يريد الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية فهناك طرق مختلفة، ولكن ننصح بالطريقة الأفضل والأنسب إلى كل من هو يفكر في الهجرة إلى أمريكا. بالطبع الهجرة إلى الولايات المتحدة ليست بالسهلة والهينة، ورغم أن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية ليست بالسهلة فهناك طرق للهجرة إلى أمريكا. وهنا نؤكد، هناك لم شمل عائلي، هذا في حالة لديك عائلتك بأمريكا. هنا بالطبع الدرجة الأولى والدرجة الثانية، مثلا لديك زوجة بأمريكا، لديك الوالدين، مثلا لديك إخوة، لديك مثلا أبناء، والكل معني لكي يقوم بالتقديم على لم شمل عائلته كدرجة أولى ودرجة ثانية. هذا في حالة أن هذا المهاجر يريد الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية بطريقة سلسة محترمة قانونية. هذا في حالة أنه هذا الذي يريد أن يهاجر إلى الولايات المتحدة لديه عائلته المقربة، وهنا نؤكد على الدرجة الأولى والدرجة الثانية عن طريق الآباء أو عن طريق الأزواج، عن طريق الأبناء أو عن طريق الإخوة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وبالطبع الهجرة عن طريق لم الشمل العائلي تخول لهذا المهاجر الجديد أن يتحصل على الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة، وتعنى بالبطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. إذا عندما يتحصل هذا المهاجر الجديد على الإقامة الدائمة فقد حقق المبتغى مباشرة، لأنه كل من دخل عن طريق هجرة قانونية إلى الولايات المتحدة، قانون الهجرة الأمريكي يخول له الإقامة الدائمة لكي يتحصل بالطبع على الجرين كارد أو ما يسمى بالبطاقة الخضراء. ومن بعد ممكن ما بعد إقامته ب5 سنوات أو بعد 3 سنوات في حالة أنه متزوج من أجنبية، هنا ممكن له الحصول على الجنسية الأمريكية. وهنا نؤكد ما بين قوسين في حالة أن هناك هجرة عن طريق لم شمل عائلي أو عن طريق لم شمل الأزواج. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. بالطبع هناك طرق أخرى كذلك سوف نوضحها لكم، كذلك تدخل في صلب الهجرة الأفضل والتي تخول للمهاجر بالطبع أن يتمتع بحقوقه مكتملة، بالطبع إقامة دائمة بأمريكا. هنا قد حقق المبتغى والمراد. وننتقل إلى طريقة أخرى كذلك تظل معروفة بالطبع، وهنا نؤكد على الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. بالطبع قانون الهجرة الأمريكي يخول للفائز في حالة مثلا قدم وفاز بها وأتمم الإجراءات وتحصل على الفيزا، بالطبع كذلك مثله مثل الذي دخل عن طريق لم الشمل العائلي. إذا كل من هو فائز بالقرعة الأمريكية وأتمم الإجراءات
بخير وسلام إلى الأخير ودخل عن طريق فيزا هجرة بالطبع بالقرعة الأمريكية، هنا سوف يتحصل على البطاقة الخضراء أو ما يسمى بالجرين كارد. كذلك ممكن من بعد إن شاء الله أن يتحصل على الجنسية الأمريكية ما بعد إقامته ب5 سنوات، ويخول له قانون الهجرة الأمريكي. أي كل من فاز ونجح والحمد لله وأتمم الإجراءات ودخل عن طريق فيزا هجرة بالقرعة الأمريكية ممكن إن شاء الله يتحصل على الجرين كارد ويتحصل على الجنسية الأمريكية. ونؤكد بأنه يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل عائلته كدرجة أولى ودرجة ثانية. متى ممكن أن يقوم بلم شمل الوالدين والإخوة؟ بالطبع عندما يتحصل على الجنسية الأمريكية. لا يخول له قانون الهجرة الأمريكي، هنا نؤكد على الفائز بالقرعة، لا يخول له قانون الهجرة الأمريكي عند دخوله إلى الولايات المتحدة وتحصله على الجرين كارد أن يقوم بلم شمل الوالدين أو الإخوة. فقط يخول له قانون الهجرة الأمريكي أن يقوم بلم شمل مثلا زوجته أو أبنائه. هنا نؤكد على كل من هو يعني مهاجر جديد بالولايات المتحدة، سواء بالقرعة أو عن طريق لم الشمل. قانون الهجرة الساري المفعول على المهاجر الجديد سواء بلم الشمل أو دخل عن طريق القرعة الأمريكية، بالطبع لهم كامل الصلاحية لأجل أن يقوموا بلم شمل أهلهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد درجة أولى ودرجة ثانية. بالطبع وضحنا بأنه الذي هو لديه الجرين كارد فقط ممكن أن يقوم بلم شمل زوجته أو أبنائه سواء فوق من 21 سنة أو أقل من 21 سنة، شرط أن نجدهم غير متزوجين. أما بالنسبة للمهاجر عندما يتحصل على الجنسية الأمريكية بالطبع ممكن أن يقوم بلم شمل الأبناء أقل من 21 سنة أو فوق من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين هذا لا يمنع. زائد ممكن أنه يقوم بلم شمل الإخوة ولم شمل الوالدين. هذا هو الفرق ما بين الجنسية الأمريكية والجرين كارد. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن كلتا الحالتان التي وضحناها لكم تعتبران من ضمن الطرق الأفضل والأنسب للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. كذلك هناك طريقة أخرى وهي عن طريق الهجرة عبر يعني زواج. ممكن أن لهذا الشخص مثلا كون علاقة مع أجنبية بالولايات المتحدة الأمريكية، ويشترط من هذه العلاقة التي تربط هذا الشخص الذي هو خارج الولايات المتحدة وهذه الأجنبية الأمريكية مثلا أو من جنسية أخرى، يجب على هذه العلاقة أن نجدها بالطبع ليست بعلاقة مصلحة. العلاقة لازم أن نجد فيها يعني الصدق إذا أردتم الدخول عن طريق زواج أو خطوبة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. هذا كذلك يخول للشخص المعني بهذه العلاقة مع هذه الأجنبية سواء خطوبة أو زواج عند دخوله إلى أمريكا. بالطبع هنا سوف يتحصل على الإقامة الدائمة والتي تعنى بالجرين كارد، وممكن من بعد أنه يتحصل على الجنسية الأمريكية. وسبق أنني وضحت نقاط مهمة عن كيفية الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، بالطبع عن طريق زواج من أجنبية أمريكية. ونؤكد دائما لازم الصدق في العلاقة، لأنه عندما سوف تكون أو تكوني علاقة مع هذه الأجنبية أو هذا الأجنبي، فلازم هنا هذه العلاقة نجدها علاقة أصلا علاقة حب، علاقة صدق، علاقة أننا سوف نستمر مع هذه الأجنبية أو هذا الأجنبي لكي تمر الأمور بخير. لأنه اعلموا علم اليقين إذا وجد بأن هذه العلاقة هي علاقة مصلحة فقط بالطبع سوف ترفض التأشيرة، وبالطبع هذا الشخص المعني بهذه العلاقة مع هذه الأجنبية أو هذا الأجنبي سوف لن تتم إجراءاته ولن يتحصل
على الفيزا مستقبلا. إذا من ضمن الطرق الأفضل والأنسب لكم الهجرة عن طريق زواج إلى الولايات المتحدة، زواج أو خطوبة. أؤكد على نقطة مهمة: إذا أردتم أن تستفيدوا أكثر وأكثر ممكن أن تقوموا بعودة إلى برامج عبر القناة. وضحت نقاط مهمة عن كيفية تكوين علاقة مع أجنبي أو أجنبية بالولايات المتحدة لأجل الزواج أو خطوبة. وبالطبع نؤكد دائما الصدق في العلاقة. وبالطبع الولايات المتحدة الأمريكية لا يدخل لها الكاذبون أو الذين هم يزورون المستندات أو الذين فقط لديهم مصلحة في هذا الأجنبي لأجل الدخول إلى أمريكا. لأنه اعلموا يوم الموعد والمقابلة ضباط الهجرة اشتغالهم المنوط لهم هو أنهم يتحروا كل صغيرة وكبيرة على الملف الذي هو يتعلق بكل من هو مقدم على فئة أو نوع من فيزا هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ونؤكد: إذا أردتم أن تشتغلوا على طرق صحيحة مناسبة لكم فلازم أن تعرفوا ما لكم وما عليكم. وكذلك نؤكد الصدق في كل شيء، سواء قدمتم على فيزا شمل عائلي أو قدمتم على القرعة الأمريكية أو قدمتم على فيزا زواج إلى الولايات المتحدة. فيزا خطوبة كذلك هي من ضمن الطرق التي تخول للحاصل على هذه أو هذا النوع من الفيز الدخول إلى أمريكا، ولكن الإقامة تظل مشروطة ريثما يتمم إجراءات الزواج بالولايات المتحدة في ظرف 90 يوم أي 3 أشهر. في حالة أن هذا المعني بلم شمل عن طريق خطوبة من طرف أجنبية، في حالة لم يتمم الزواج في 90 يوم فسوف يتم ترحيله من طرف السلطات الأمريكية. ننتقل إلى فيزا أخرى كذلك تخول للحاصل عليها الإقامة الدائمة بأمريكا. وبالطبع هذه كرسالة لمن هم وضعهم المادي ميسور الحال، ممكن أن تشتغلوا على فيزا استثمار بالولايات المتحدة. بالطبع هذه الفيزا ممكن أنها تخول لكم مستقبلا الإقامة الدائمة، التحصل على الجرين كارد. وبالطبع ممكن في حالة لديك العائلة ممكن أنك تقوم بلم شملها. هنا نؤكد على لم شمل الأزواج ولم شمل الأبناء الأقل من 21 سنة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة، شرط أن نجدهم غير متزوجين. إذا وضحنا لكم طرق محترمة مهمة هي الأنسب لكم للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. اختاروا الطريقة المناسبة لكم. وبالطبع هنا دائما نؤكد على الشروط المكتملة التي لازم أن تتوفر في كل من هو يريد التقديم على كل فئة من هذه الفيز التي وضحناها لكم. ولكي تستفيدوا أكثر وأكثر ممكن أن تقوموا بالعودة إلى برامج عبر القناة. فسرت وفصلت وشرحت التفاصيل على كل فئة أو كل نوع من الفيز للهجرة إلى الولايات المتحدة، كل حلقة لوحدها. وبالطبع هنا سوف تستفيدوا. أنا هنا بالطبع وضحنا لكم في البرنامج طرق مختلفة. وبالطبع كل من هو مقبل على الهجرة منكم يريد الهجرة إلى أمريكا اختر الفئة أو الفيزا المناسبة لك على حسب ظروفك، على حسب وضعك المادي إلى غير ذلك. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذا نؤكد: الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية دائما نؤكد ليست بالسهلة والهينة، ولكن إذا أردنا أن نهاجر إلى أمريكا فلازم أن تبحثوا. وبالطبع دائما نؤكد الصدق. في حالة تتوفر فيكم الشروط ممكن أن تقدموا، وإن شاء الله أموركم تمر مرور الكرام. ممكن أنكم تتحصلوا على فيزا دخول، وبالطبع هنا سوف تتحصلوا على الإقامة ومن بعد تتحصلوا على الجنسية الأمريكية. إذا في حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق بالنقاط التي تطرقنا لها والتي تعنى بالطرق المناسبة والأفضل لكم للدخول
كهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هنا سوف أستقبل كل التعاليق المطروحة من طرفكم، وسوف تجدون الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا في القناة، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.